سلام كوراتي بزلخمو فينكم نزا فيديو تريبو ملوكم سلامكم بزح ترف يلالي كمين لخم دحنا دخوم أنا دحني تساوير مسكن لو ما عنتي يوتيوب بزهابني دومواز أقحى جزي بلوغور تقين خا مچس كفيديو كابخاتكم خالت خاتاتل تزحبا نجر يلن تزجزا أخيا تخاتاتل خا شر تجبر وعلى خاديو لايف خاديو كله نتخاتاتل خا شر تجبرنا أنا وين فانا عوي نجر يجزيني خا عوي مالتي جمتيكم مسكي تايو خمسة تريو لكم فيستاريكم جمتيكم لنا سلقوا حدا نجارات قبلكم سلز دلخيا بفلاي دقة أنشتيو أحواته مالتيو تلقاقام جيزون سلز حتى تلقاقام جيزون نابلي تدلي خسارات سلنا أتي اسكي من الوقت شرخ قوم بالزبلية حزا الخمس إني أخو متشس أولد جنزة وندحر دقة رخيمنا جزانا أمس أو زخونن جزا أو زتأكد معها جلن دينا نوعله أنا خا يوتيوب كاب يوتيوب بزرخ وقوة ترفن دحرد أهاليني برجت أو زحز الجزء تخفالي ناخون خا تنابران وعلو تيكونوا مخلو خيل خا عند حرت نبر لخاوين كأب تجري عوي نجاريو مالتي دموز خنا تنابرا زمت أنت خوينو كاس بتعمي خا عدلني أي خونن دو أتريف خا حدا نجارات ختجز حدا نجارات اجتماع بلي خوننوا بتي توهاو أتاوي تنابر اندحرد أخوين كابز حزي جيزي بتعمي صبق مكنياتو نجارات كله سماء بتحنيو جزا خرايتو الخم أسفيزاتو الخم قليتو الخم أول حس لعلي كنداي كم تطفأ حدا مع التخصص الخم استيبونت لا خعق ولا نستيت خوين خا بتشان كله قلعو حسخا حدار حسخا كله يتناورس نقول لناس كفيديو مالتنا جن من الوقت حدا كاو يوتيوب من الوقت كاو دوموزي ترف تجزئه أو حدا زتقم أحد كاو على أي زدلي كم يوتيوبر متن كاو سرح خاطرخو أتاوي نسرح خاطعلون هالخا بتعمي صبق مالت هذا أنا سيكل تعمش ديو جلت أني حني أخو أو يوتيوب مايك جزئي جبأني كاميرا جزئي جبأني أتقرأ قيمة لابتوب بزحنا جرا زاد لنا جرني إني لكن كم تزولكم لخو أو زحز جزء زأتاوي تجري بزلف له درجة تقيلون حركة أمبيرون نسي تمسجن سلز اليوم بزح نجر خمزة ليني بزح من محياشات خمزة ليني أو يتبي يفلتيه نجر قلنا برعدنا نشتي كود سلزبل ياو نخلو بتصفى نصبي لنا أنا حلمي بقى زخنا جينا خوز حزد اللي نجر بتعمي اليوم قالوا بقى بتزلك هتمسجن عندي جن خاص زخنا نجرس خحزو زدل نجرات ميو كعاوي زدل نجرات ميونا السبوجوت بتصفى اللي تصبيو زروسكي اسخاتكم ون مبرتاعهم خمت المود أي فليني عبرتاتعني كلتين شانالي كسر حلنية بستخالن متن أزحنت شانالي صراحة ويلو ما أنتي ناي سدة تاريخ هيستوري زبل كسد اللاية بقام حدا نجارات كسد لينا كسع مودعتها بمسمع نعيي حجزوني عبرتاتعني كوراتي سوزروا يعتصدي بحالنا اسخاتكم أنا خير أخوكم فيديوهاتي كسع مودعتها ندحرد أسمعكم ولايك ندحرد أجيركم ملكامنت راح نقول حليفات حكانا خوراتي نملكامنتكم إلهم فيديوهاتي كسع مودعتها سمعوا لي نا زي أي خلوكم زي الخوراتي نا زرو زي أجازي إنكو أخدومي أو عدنا بتعمل سماي يخونون يوم سوي لومي دا أخي خوني توزول لعنو على دايو جنزب ترخي خيان خذ دقيقة تدفع بي أحد كن كتير أنا هاللو خزي بزجات عم ندقز اللي خنا حواتي كله زدلي ويخع كنت جزء كتطريقنا تجبأكن ولا عدأتي خندي ولا أوزل أنحخن صباح جزء الخن سوق نزل الخن عام نزها لكن أقو كاو جيزينا جيزي مالتي زابيرن بتعمي زجرمك أنسي زاناي جاما معمتيت مترو بمتروس 10 شح طيق أنا رقد محزي كاو حزي طيق الله خص 10 6 شح يلوني 6 شح بحدا جيزي وسخو
وأكمل كم استنادت فوا أخم جيرو هاي جزء أخو قالت لنا أخوت لك أخو جيزين أو جيزين تجنزونا من حسرة سلزو خدلو بتعمي يزود الله مالتي كوراتي جنزونا بتعمي سلزو الله كل جيزة ميزاروية أمريت أو زخون بوتا أو جزاديو ولا تجزات مريت تنوروا له أي تمنيو جن اتجنزوكم أو زمريت ويخ أو جزا ويخ أو ورقي أو لخونه نبرت اندحر رأت أنيحو تنبرت راح نقوخ تشتوونه هاللخو نعخاتكم يتقمكم جنزو أبانكي اندحر رأت أميت أخوينو جن جنزو منم ترجمي يقولون حسر يبقى هم تخل جيزي زولو حمشتم إتشح ويخ أخلتم إتشح لومي بزحنا غير خسرح الخايخ إليو من الوقت دحر خلت ورحي دحر سلست ورحي دحر شدشت ورحي دحر عمد حسر منم نجر بقى 5 كيلو طافم زي كجزء كاس يخيلي أزي خاو جيزي ناو جيزي نوري لنا حق أيوة مالتي كنا عليتو مكرو دقنا هاللخوت حيزي استصحاحات خو صحتة تلقا من جيزي يعني لكم يا مالتينا بجنزب أي تقلدو نبرات كتجز أزقبأكم تقولنو النبرات كزيكم أمطو بفلاي ورك إسلا ورك خمي يقمت أما خرمو نسب أو ورك نجار جزيكم تقمتكم بتعمي تغاني مالتي كوراتي እና እዛ ክችን ካቢኔ ነው አላስ በቃ ቀድም ይለዝጠየቁ ዋና ሀዚ በጣም የፋላላይ ነው ኮታስ ኩል ነገር ካብ ጊዜ ናብ ጊዜ በጣም ይዝቀያየርሎ ካው ካርጎ ምግባር ዲሕሽ ወይስ ካዓዲ ምግዛእ ንዝበልኩም ኣብ ዓዲ ብዙሕ ነገራት ይኒኦ ኣብ ዓዲ ኩል ነገር ኣብ ስዑድ ዘሎ ኣብ ደገ ዘሎ ኣብ ዘሎ ዋናው ገንዘብ ማለት እዩ ገንዘብ እንድሕር ዳኣ ሒስኩም መፂኹም ኩል ነገር أوزي نيو مالتي كوراتي كارغو أوز حزلو وسعت كوار قطنيات تزيكونكو بتعمي خبار قد محزي لخونا كارغو خقبل خيدا نيرا فيديو مسرح لكم نيرا يوزا قداميتي channelي زخونة حانت جن أدي خندي جن أمخانس كندزي أشحات أخفيلو موم إلوكم نيرا مالتي أو أزر أخوانا كارغو بتعمي يوم بقى سلومي نولع ولا زي قبونا هاليما حزي بخيلو خندزي ولا تتوهلا أو نورمال جن زو بقى كبكاز دل أكل زحق زكا أكل دي ولا زو خاني يخون لومي بقى نولع يزولو ترديكم جنزة كله نفسها جنزة سلازو جورخا جنزة كله سود لايخا جنزة يو مالك ولا كارغو ليكم كأقمت اللي نختولو نسوي ما جنزة يزيد لكم بونت أنا خندي لو بزح قطة خياتكم أو عد خندس لولك نقحة إني أيو أو عد تأتيخا أي تمننا نقلت لا أو كفيديو عد أتيخا ممنان جن اندحر جاقانو خين خن سو علامة خين خن أو تطفئو نورخن بس نسرعات حيس خن عد خن اندحر مزي خن تزد ليك النجار بعد خن سلت فولتو زد ليك النجار بس نسرعات تقبر خن أي تمننا منامن زبها النجار يلا يخصنا برمش الخنا نجار تقبر لخا قديتها سلزخنكا قدني حندحر ليك نسيت تنجنزو خنا عميت كنت مننا لن أزي قديتها يوم مالتي سلازي قوم إيه قولكم زدلي زوم حواتي إن أو نورت أو ورق أو زخون نجار مو عالي جنزو صبون بار أبانكي ترجمي ولون الناس كي لازع نورت جزء أخوه زعباي زولكم نورت سي تايا قميتكم دو قصة زخون لا يتزارب ياو قميتكم وان كان أي تخونون اسكي خارئكم حذرنا نخفتها يا رأيوا دي أتايا يكافت شغورتي مختفيت ناي سغا مختفي مالتي ناي سلاطا ምናምን መከታታፊትያ እዚ አኹል ግዜ ክገዝ እየ ዘይብለሉ መዓልቲ ነበረን ብሎም ምጽራሕ ሰዓት ከይገዛ ኽዋፀን ይሐየ ሎሚ ግን ተመስገን ገዚ እያ እኒእኹ ያን ያክል ገንዘብ እኳ ብዙሕ በርግጥ ከቢድዩ ብዙሕ እዩ ምስቲ ናይ ቀደም እናጻጽርካ 4000 ማለትስ ብጣዕሚ ብዙሕ ግን ቅንስ ለበለት እያ ነይራ ሕዚ ወሲኻኒ ኣነ እሽተይ ከከም ሳይዙ ይፈላለዩ ካብዚ ኣንእስ ዝበለት ኣላን እያ እዚኣ ግን ዝዓባያ ይኸው እዚ
زي بإيد يوم زلوا جن كنا قرنا أنا هلي بإيد تبالنبر يعني أكل عيد سرحن زيها قدم حز نايد نيرون نديو نايد جزئي نيريا مالت بإيد مالت يسي بزي ما ورحتي مالتي ولا ما ورحت تطفي سؤال خمزي ناقر خا بإيد خا زطحنيوا جن يعني أكل عقابي يكونن من الوقت هم مدرسة أمة تقينا أمزي أجيركم تقولوا أزي تفهم እዚኣ ናይ ስጋ ናይ ሽጉርቲ ገለ ማለት እዩ ካብኡ ግን ዝሓወይ ክዕለልና ንሃደይ ገጠመኝ ሓንቲ ከስተመር ከምዚኣ ጌራ ወሲዳ እዚአን ከይውፅአተን ተጠቂማ ነይራና ብዙሕ ሰብ ስለልደናገር እዚ ገዚእኹም እዚአን ተውፅእወን ነይርኩም ማለት እዩ ካብኡ ከምዚኣ ጌርኩም ይኸው زي أتصعد بالخن تطحنا مالتيو ولا خمجس كجبر الخاي خليت شجورتي جن أمانة خيدك عندي تفلت أمكان تفلت أخن زرو زي زمالات زي مقرط منو مقرفي شجورتي مقرفي اللي خونه يكون مقرفيو مالتي زي ننقوحو سوري زي ننقوحو يا زي ننقوحو منامن يا زخعنا سلات أجله ترديكم زيا نا انقوحو موقعي رقومنا من مالتيو زيا هاني ناي سلاطه زيا خا شغور تطحن مسبلخا بزغيرخا وي سلاطه بزغيرخا موزي ناي زا ماشين اكسسوري انا زي مسل خمزتري ولكم يو جون ناي بزح يكونن ግን ተባይሎ አይሞከርኩ ወይ ግን ቢኤም እሚዋ مالتيو خمزتري ولكم زيا تمثل ها فوتيهم وادو هاي تتصبيهم نيركم عاوي نجر مسولكم هاي تتصبيهم لابتوب ده تتصبيهم نيركم ويس أرتيركم بس خنا لابتوبون حنت معلتي الله يعيل إلى حسب نايلو مع أنت زنبرة فيديو نزي مثل بخلي فيديو خص عن رخر سسناينا أخون بتعميز فوتوكم حزون لايك شير سبسكرايب مقبر أي ترسعوا Ciao!